السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اليوم جيتكم فيديو جديدة حول les sacs. هذا المحل دار تفريغ المحل لاخر مره، راح يفرغ المحل تاعو خلاص خلاص. دار لكم اسعار جد جد خياليه. هذا المحل جاي في باتنا، بالتحديد في بوعقال، فوق l'arrêt H، في طريق علي صاري، فوق محل زهره الربيع. كيما راكم تشوفوا هنايا les sacs اللي راني حاطتهم هنايا في هاد la vidéo كامل راهم داروا 50,000، و les valises راهم six pièces داروا 1200، وكان تاع 1900. la qualité، la haute qualité، تسمى نوعية مليحة خلاص خلاص. وعنده الكابا كيما راكم شايفين، Céline، Chanel، Louis Vuitton، l'essentiel كل les motifs تلقاوهم هنايا في هذا المحل ما شاء الله. المهم غدوه ان شاء الله يبدا هذا ال solde تاع ولا تفريغ المحل، دار promotion كبيرة كبيره. كيما راكم شايفين هنايا les sacs انواع ما شاء الله، كامل راهم 50,000. العرايس profitez maximum، الالوان و les modèles ما شاء الله. نجيو نحكيو شوية على les valises. les valises عنده تاع deux pièces، كاينه une valise كبيرة معاها mallette دارت 500,000، وعنده ثاني تاع six pièces دارت 1200، و la qualité مليحة بزاف راهي دارت 1900. يعني والله اسعار ولا في الخيال. انا المهم راح اخلي لكم رابط صفحة الفيسبوك كالعادة تاعهم باش تدخلوا la page وتشوفوا الاسعار كيفاه كانت وكيفاه ولات، ولا باش تتواصلوا معاهم في la page. ونزيد نخلي لكم رقم الهاتف اللي حاب يعرف البلاصة exacte، اللي ما عرفتش كي تجي رايحة المكان وين جاي بالتحديد. وراني خليت لكم مكان المحل في بداية الفيديو. اذا هذه هي الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم ونالت رضاكم. ما تنسونيش كالعادة ب j'aime وتعليق و partage. اذا انا خليكم في رعاية الله وحفظه، كملوا la vidéo للاخير، فرجه ممتعه. السلام عليكم.